السلام عليكم متابعي قناة موزاك تيفي. اليوم جبت لكم واحد المعلومة مفيدة ان شاء الله تنفع بزاف ديال الناس اللي كيعانوا حاليا من المشكل ديال تفعيل تطبيق هوية رقمية وكذلك فتح تطبيق او الولوج الى حساب My CNSS. حاليا كاين واحد المشكل في المغرب ان التحديث الجديد جاب بالخاصيات اللي هي ان ال portable لازم يكون فيه خاصية NFC، Near Field Communication، وهاد الخاصية ما كايناش عند اغلب الناس. ولهذا عندي لكم اليوم واحد الطريقة باش تلقاو الولوج الى حسابكم عبر My CNSS باستعمال التحديث القديم او التطبيق القديم اللي هو 5.7.0. تابعوا معايا باش تشوفوا الطريقة كيفاش. نبداو. اول حاجة غنديروها هي نتوجهوا لل Play Store، ندخلوا ال Play Store ونبحثوا على تطبيق، نكتبوا في خانه البحث تطبيق Clone App. Clone App، هيطلع لينا هذا التطبيق هذا اللي غنزلو. وبعد ما نزلوه غنتوجهوا لخانة البحث، غنتوجهوا ل Google Chrome وغنكتبوا في خانة البحث تحميل تطبيق My CNSS. اول اختيار غنختاروا هذا الموقع في الاول، غيعطينا التحديث الاخير اللي هو My CNSS 5 نقطة ولا 5.7.2، 5.7.2. هذا التطبيق هو اللي فيه اللي هو تحديث جديد كيطلب خدمة او كيطلب مثلا كيحتاج NFC في جوال. غنتجاوزو هذا، غنزلو لتحت، ننزلو اخر الصفحة وغنديرو ونبحثو على النسخة اللي بغينا. هاد النسخة اللي بغينا في My CNSS اللي هي هادي، اقدم نسخة اللي قبل هادي، نضغطو عليها وغتفتح لينا هي هاد النسخة .5.7.0. هذه هي النسخة اللي بغينا. وغنزل لتحت نلقاو هنا تنزيل، ننتظروا لغاية ما يتغير اللون إلى الأخضر ونضغطوا عليه مباشرة، غيبدا التحميل عندنا. ننتظروا التحميل، ما ياخذش بزاف ديال الوقت. مباشرة بعد التحميل نضغطوا على install، غيبدا التنزيل ديال هاد l'application اللي كتخلي لك، كتسمح لك باش تنزل التطبيق، اقدم النسخ ديال التطبيقات. بعد ما تستخدم هاد النسخة مباشرة ممكن تمسح هاد التطبيق لأنه ماشي تطبيق رسمي. لهذا من المفضل أنك بعد ما تنزل تطبيق النسخة ديال ال My CNSS تمسح التطبيق. غنفتحو التطبيق بعد ما ينزل لينا، هذه هي الواجهة ديالتو. غنديرو next، غيقول لك install، غندير cancel.